اللهم وفي أعظم الليالي والأيام يوم عرفة، اجعل قلبي لك وحدك، لا يلتفت لغيرك ولا يرجو سواك ولا يخاف إلاك. اللهم إنك ترى ضعفي وتعلم حوائجي وتقدر على قضاء ما عجزت عنه. اللهم فاقض حوائجي ولا تكلني إلى نفسي ولا إلى أحد من خلقك طرفة عين. يا رب، في هذا اليوم العظيم اغسل قلبي من أوجاعه، ونفسي من ضيقها، وصحيفتي من ذنوبها. اللهم وقفت ببابك بكل ما في من نقص وتقصير، فلا تردني خاليا، وقد وعدت ألا تخيب من دعاك. اللهم اجعل لي في دعائي هذا سكينة، وفي دموعي هذه مغفرة ورحمة، وفي رجائي هذا قبولا. اهلا حبوباتي، كراكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وبصحه جيدة ان شاء الله. اليوم جيتكم فيديو جديد كما عودتكم دائما. كما راكم تشوفوا معايا، بديت لكم نهاري مع الصباح حتى اللي كملت في الليل. كملوا معايا la vidéo حتى التالي، واللي اول مرة راهم يشوفوا في قناتي ما تنساوش حبوباتي تخلوا لي like واشتراك في القناة، هكا باش يولي يوصلكم كامل جديد. وكما شفتوا في البداية تاع فيديو البنات، قلت لكم على يوم عرفة. اليوم هو يوم عرفة، يوم مبارك. هذا اليوم هو يوم عظيم اللي فيه الرحمة والمغفرة وفرص كبيرة اللي ما لازمناش نضيعوها. هكا بغيت ندي معاكم الاجر البنات ونفكركم بكاش حاجة اذا نسيتوها ولا، وبغيت نعطيكم هكا بعض الادعية هكا ديروهم، parce que انا غادي نحط لكم فيديو مع الظهر تما. يعني قال لك في يوم عرفه من العصر المغرب، يوم بزاف عظيم ووقت بزاف شباب للدعاء وللمغفره الذنوب وكاع، تما على بها بغيت نشارك معكم. المهم البنات، normalement البنات اعظمكم تكونوا صايمين في هذا النهار. اللي راهي صايمه تقول لي رايها في les commentaires، وصيامكم في الجنة حبوباتي، وان شاء الله يتقبل منا ومنكم اجمعين. شوفوا البنات، بالنسبة للصيام تاع هذا اليوم، كاين اللي يعرف وكاين اللي ما يعرفش. ربي يغفر لنا الذنوب تاع العام اللي فات وتاع هذا العام اللي راه جاي، على بها هكا نربحوا اجرين، عامين في اجر واحد. يا درا تما غير نهار واحد غادي نربحو، يعني الله يبارك، اجر تاع عامين. المهم بنات، هنا بغيت نشارك معكم بعض الادعية هكا اللي تنجموا تقولوهم في هذا النهار المبارك، اللي زعما اغلبهم يعني ملاح، باش يعني ملاح بزاف في هذا النهار تاعنا تاع نهار اليوم. الدعاء الاول البنات، الحاجة الاولى كاع كاين ذكر الله اللي هو الاستغفار والتكبير والتسبيح تاني البنات. الله اكبر، الله اكبر، لا اله الا الله، لا اله الا الله، سبحان الله، الحمد لله، لا اله الا الله، الله اكبر. هذه البنات دائما قولوها في فمكم في هذا النهار تاع نهار اليوم، يعني وانتم تقضوا وانتم راقدين وانتم قاعدين، ما تنسوش الاستغفار والتسبيح. وبالنسبة للقرآن البنات، يعني حتى لو قريتوا غير صفحة واحدة وقريتوها بنية التقرب من ربي، راكم تتحسبوا على كل حرف والأجر تاعكم غادي يتضاعف. والبنات بالنسبة لتاني في هذا النهار المبارك، يعني تصدقي فيه، يعني حتى بحاجة، يعني لا بغا غير ب1000 فرنك تاني راح يتضاعف لك الأجر تاعك وراح يتضاعف لك يعني بزاف. وبالنسبة للدعاء البنات، نروحوا للأدعية اللي غادي نقولوهم في هذا اليوم تاعنا المبارك. هذا النهار البنات هو نهار الدعاء، اطلبي من ربي كلش، الحاجة اللي راكي بغيتها اطلبيها منه: السعادة، الراحة، الزواج اللي ماشي متزوجه، النجاح، يعني اللي ما عندهاش غريان تطلب الذرية الصالحة، الهدايا، اي حاجة راهي في قلبك قوليها: يا ربي بدل حالي لحال يرضيك وحقق لي ما اتمنى. هذه هي البنات، وان شاء الله البنات ربي يغفر لنا الذنوب جميعا. يعني مهما درنا في هذه الحياة ربي راح يفتح لك باب التوبة والمغفرة، خاصة في يوم عرفة. ما تستحيش من ربك، قربي ابكي وطلبي منه اللي في قلبك. ممكن يعني دمعة واحدة في هذا النهار تكون سبب في راحة سنين. هذه هي البنات، ان شاء الله يعني كنت خفيفة ظريفة عليكم، وان شاء الله بغيت هكا يعني نبدل ال sujet تاعنا ونبدا نهضر لكم يعني على هذا النهار المبارك. ان شاء الله ما كنتوش مليتو مني. وهذه هي البنات، ربي يغفر لنا الذنوب جميعا. نروحوا البنات للروتين تاعنا تاع نهار اليوم. كما شفتوا البنات، الدجاج كنت درت له التتبيله تاعه، درت له سكنجبير ودرت له كيري الدجاج، كثرت الكيري ودرت له شوية تاع ملح وصاي. هذا ما درت له شوية حرور parce que اصلا ما كانش عندي كاع les épices وكاع، تما اللي كان كاين درته. وبالنسبة للعجينه البنات، باش تجيكم بزاف خفيفة وشابه، ديروا لها مغرف خل ومغرف سكر ومغرف خميره، ومن الاحسن تخدموها بالحليب تاع كونديا، هكا باش تجيكم ولا اروع. المهم بنات، هنا كما شفتوا خليتها تريح واحد نص ساعة، ومن بعد كاينه déboulيتها هكا، ومن بعد خليتها تريح ثاني واحد ربع ساعة هكا، وبديت نرقق فيها. كما راكم تشوفوا لازم تكون العجينة رقيقه بزاف هكا باش تجيكم بنينه وما تحسوش روحكم راكم تاكلوا غير في الخبز. وكما شفتوا الطريقة تاعي كيفاش نحلها، يعني نبدا نحل فيها ونعاود نقلبها، نعاود نحلها، نعاود نقلبها وهي رايحة ونديرها طيب. كما راكم تشوفوا هنايا بدات كي دير لكم هاد النبولات وكاع، سيعرفوها باللي الوصفة تاعكم راهي ناجحة كما راكم تشوفوا. ونديرها في الطبسي، نخليها على جهة وحتى نكمل كاع كلش. هنايا البنات درت الدجاج تاعي بعد ما طاب لي وكاع، درت له نص كاس تاع حليب ودرت له وحده من هذيك la crème fraîche وحبه تاع فرماج، وخليتهم مع بعض يتكتكو هكا مليح. هنايا البنات بالنسبة لهذه ال sauce mayonnaise، درت فيها كاس تاع زيت ونص كاس تاع حليب ووحده fromage carré وشوية تاع حرور، و mixو كلشي مع بعض، تخرج لكم sauce fromage بزاف بزاف شابه. وكما شفتوا البطاطا bien sûr، وزدت فوقها هذاك الدجاج واللي بقى درته كيما راكم تشوفوا. بالنسبة لما حليتهاش، نسيت ما صورتكمش كي حليتها وكليناها. المهم معليش، راكم عارفين la suite. كما راكم تشوفوا هنايا مع الصباح البنات نوض شاركت معاكم، حكمت الكوزينة نقيتها وبديت نشارك معاكم كما راكم تشوفوا، وغسلت الماعين. ومن بعد كينا مع الحشيه كاع، يعني كنا خارجين، هاد الماعين تاع الفطور وتاع القهوة تاع الصباح، والحشيه خرجنا انا وعجوزتي وراجلي وكاع، رحنا شفنا الكباش وجبنا معانا المصروف. كما راكم تشوفوا هنايا البنات، بغيت نخمل، كنت نهضر، غادي نخليكم تسمعوا la vidéo ولا. المهم هنايا كما راكم تشوفوا كنت نهضر لكم، كنت نقول لكم عندي خرده بزاف غادي نقيها ونكملها vite fait باش نقيل، ومن بعد كينا مع العشية نخرجوا. هنا درت لكم mode سريع، شوفوا بالخف، يعني درتها هكا، يعني même pas دقيقة هكا باش ملخص la vidéo، ما نقعدش نوريكم كيفاش راني نغسل في الماعين ومنا ومن هي. المهم درتها هكا يتمشى بالخف وصاي كما راكم تشوفوا. ان شاء الله يعجبكم la vidéo تاعنا تاع نهار اليوم. والبنات ما نستاهلش من عندكم j'aime في هذا اليوم المبارك، خلوا لي like، ما تكونوش زعما انانيين البنات. كما راكم تشوفوا la vidéo تاعي بزاف بنات راهم يشوفوا وتجيهم، يعني تجيهم ثقيلة باش يديروا j'aime، يعني هذه غير j'aime. خلوا لي j'aime بنات، وما تنساوش حبوباتي اللي يبغوني، ما تنساونيش ب commentaire شباب وحلو كيما نتوما. وهنايا بنات نروح معاكم مع الحشيه كي رحنا. كيما قلت لكم بنات، تعرفوا جد راجلي يسكن في تموشنت، اغلب البنات اللي تبعوني على بالهم. المهم وريت لكم هنا طريق تاع بين وهران وتموشنت كما راكم تشوفوا، شاركت معكم شوية شوية، مع كانت شميسه، كانت الحالة بزاف بزاف شابه. وعندهم في تموشنت الحمان اكثر من حنا في وهران، يعني هما عندهم الحمان بزاف، يعني عند دخلي تموشنت صاي يحكمك الحمان تاعهم. شوفوا الشمس كيفاش كانت شابه الله يبارك، يعني كان منظر بزاف بزاف شباب في الطريق، على بيها قلت والله ما نخليه ونصور لكم. عم بيرقدوا صاي. كي راكم؟ كاع راهم يشوفوا فيا، كاكم دايرين غاية عندك، كاع راهم يشوفوا. اهلا، كي راكم غاية؟ لاباس؟ ارواح ارواح، تا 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 لك تشوف فيا، ارواح ارواح. عارفين نقول لك شكون يجي عندي؟ ارواح ارواح، هاك هاكم هاكم هاكم. اوه هذا عاد وي ربي مالك خويا، قلت لك غير روح عندك. يخرج يخرج. هاي ما تنقص، ارجع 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 ارجع. أما. امي. ما أميش. ما اميش؟ لا. oui. هاك هاك كوكون هاك. هذا عنده اللحية، كش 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 كش. اكل. كش، هذا. كش. هذا هاك هاك. هيا دمتم في رعاية الله وحفظه. نهار الجمعة ان شاء الله سكتي. هذا. نهار الجمعة ان شاء الله قاعد نذبحوا. وكيما شفتوا البنات، بغيت نخليكم هذاك la vidéo كي قعدت نقول لها امي. شوفوا والله لا سبحان الله، غير هكا تجيني اغلب الوقت نقول امي، من كثرة لي متوالفه انا واياد ولدي نقول لها امي، اي راحت فيا. المهم بنات، هنا نروح للمشتريات تاعنا. كيما راكم تشوفوا، شرينا الزيت كان خاصنا، يعني اغلب الصوالح كانوا خاصينا يعني من قبل، مشي مشروط للعيد. وكما راكم تشوفوا الطعام، القهوه، هنايا ال thon ثاني شرينا باش نديرو كاش salade ولا السكر، لحظه، الروز. وكما تعرفوا تاني الحوايج نهار الاول ونهار الزواج يكونوا مبلعين، على بها شرينا اللي كانوا خاصين. هنا شريت ال confiture باش ندير لكم الكاطو تاني باش ندير للدار، والخل تاني bien sûr، المايونيز، ال moutarde، الكاتشاب، هكا باش نديروهم مع الشوا وكاع. وال jambon شريناه غير هكا. كيما راكم تشوفوا عجوزتي اغلبهم شاتهم عجوزتي، يعني يسحقوهم للدار. وكيما راكم تشوفوا هنايا تاني الكرانتيكا والمقارون والسباغيتي درتهم على جهه، قلت زعما هذا مصروف ماشي تاع يعني ماهوش تاع عيد ولا باش تشاركه معاهم. المهم كيما راكم تشوفوا، وشرينا تاني صوالح تاع nettoyage كيما راكم تشوفوا هنايا ال papier، شرينا الاومو، الايزيس، الكريزيل، الجافيل، ايزيس تاع ماعين. voilà هذه هي. وليمونات تاني شرينا كاع وحده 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 كيما راكم تشوفوا. كاين حبيبات تاع ليمونات دسيتهم وحدهم. المهم هذه هي، والصوالح هادو درتهم باش نحطهم في الفريجيدير. ان شاء الله يعجبكم la vidéo تاعنا تاع نهار اليوم، ان شاء الله كنت خفيفة ظريفة عليكم. وهذه هي البنات، ان شاء الله تعيدوا كاع بالصحة، ونتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله. سلام.